أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. الله ما شاء الله ما شاء الله. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. الله ما شاء الله ما شاء الله. وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلاف. الله ما شاء الله. أحسنت. الله الذي خلق السماوات والأرض. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره. الله الله الله. وسخر لكم الأنهار
أحسنت يا شيخ. زاد الله حسن صوتك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. زاد الله حسن صوتك. ما شاء الله يا شيخ.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وإن أحسنت يا شيخ. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. الله ما شاء الله ما شاء الله. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ أحمد. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. ما شاء الله. فمن تبعني فإنه مني
وعمرك وعلمك ما شاء الله. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم. الله ما شاء الله. زاد الله حسن صوتك. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله ما شاء الله ما شاء الله. فسبح بحمد ربك فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
صدق الله